سلام عليكم حبيباتي، ديروا j'aime، ديروا اشتراك، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من عند اختكم درمولة. وكملوا الفيديو راح تستفادوا بزاف بزاف، وما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو. طبعا الملابس الداخلية تاع ايام الحيض وحدهم وبلون غامق، والملابس الداخلية تاع الايام العادية وحدهم. غسل المنطقة الحساسة بصابون الحجرة خاصة عند قضاء الحاجة، ما تغسليش غير بالماء برك. ديما تكون عندك قندوره تاع فرح وقندوره تاع قرح، ديما خلي قنادر نظاف وباهيين، ما تدريش شكون يدخل عندك. اشري nuisettes، ملابس داخلية، قلشي روحك في الليل، ديري ليالي رومانسية، ما تخليش شبابك يفوت. اشري les bustiers بال short، les bustiers وحدهم في زوات على حساب صواردك. فراشك ديما نظيف، المخدة تكون مليحة ماهيش معوجة. اشري مخده تحطي راسك عليها يكون مرتاح. تشربيش في كاس بلا معلاق وانتي مخبيه للضياف الخير والخمير. اغسلي وجهك ديما الصباح، زيني روحك، ما تدريش شكون رايحة تقابلي بيه. كي يطبطب عليك واحد jamais تفتحي بلا ما تشوفي شكون، علميها ثاني لولادك. ما تخلي حتى واحد يقعد في دارك وانتي وراجلك غايبين، جاراتك ولا صحاباتك، العين واعرة والحسد واعر. شامبرتك ما تخليش من هبه ودبه يدور فيها، عيب. المهم حبيباتي هذه بعض النصائح، نتمنى تعجبكم، وما تنساوش ال like والتعليق اذا بغيتوا. واللي دخلت جديدة مرحبا بك يا الحبيبة، ومع السلامة، اختكم درموله.